الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأت المرأة المطلقة في المنام أن الفئران تلعب أمامها علامة على من يلعب بها ليوقع بها ويستغل ما هي فيه من وضع في الحياة، والله أعلم. إذا رأت البنت العزباء أن الفأر يلعب أمامها علامة أن هناك شخصا سيء يلعب بمشاعرها، والله أعلى وأعلم. الفأر الأسود في المنام علامة على الأعداء والخصوم الذين يحاولون إلحاق الضرر بالرأي، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان أن فأرا أسود علامة أن أحد ما من أصدقائه يحاول أن يسبب له ضرر، والله أعلم. وأيضا علامة على المشاكل المادية. حلم الفأر الأسود علامة على صعوبات وتحديات صحية يمر بها الإنسان، والله أعلم. الفأر الأسود في المنام علامة على وجود سحر أو تأثيرات سلبية، والله أعلم. إذا ظهر في مكان غير مألوف، والله أعلى وأعلم. الفأر الأسود في المنام يدل على ارتفاع الأسعار والحروب والنزاعات، والله أعلم. إذا كان الفأر يتبع شخصا في المنام قد يشير على وجود شخص سيء ألحق الأذى به، والله أعلم. الفأر الأسود في المنام علامة على التغيرات التي يتعرض لها الرأي في حياته، سواء كانت إيجابية أو سلبية، ويحمل معه ضرر تغيير في بعض العادات والسلوكيات، والله أعلم. الفأر الأسود في المنام علامة على القلق والإزعاج في الحياة. الفأر الأسود بشكل عام يفسر على التحذيرات التي تحدث للإنسان في حياته، والله أعلم. الفأر في البيت في المنام علامة على وجود شخصية سلبية أو مشاكل في هذا المنزل، والله أعلم. يمثل الفأر شخصية غير مرغوب فيها في حياة الرأي، والله أعلم. إذا رأى الفرد الفأر في بيته يشير على وجود خلافات أو توترات بين أفراد الأسرة، والله أعلم. الفأر في المنام علامة على صعوبات مالية أو تحديات صحية، والله أعلى وأعلم. الفأر في المنام بمثابة تحذير من أعداء الرأي، والله أعلى وأعلم. الفأر الأسود في المنام علامة على أعداء أو قوة سلبية في حياة الرأي، والله أعلى وأعلم. وقد يرمز على أشخاص وأقارب إذا كان الفأر يذهب ويأتي في المنزل، والله أعلى وأعلم. الفأر الخائف أو الفأر الذي يهرب علامة أن الرأي لديه مخاوف أو توترات في الحياة، والله أعلى وأعلم. الفأر الذي يختبئ يشير على وجود مشاكل خفية أو أعداء يخططون للرأي، والله أعلم. الفأر في غرفة النوم يشير على وجود مشاكل في العلاقة الزوجية أو مشاكل داخل هذه الأسرة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس أحد يحاسب إلا هلك. فقالت أمنا الغالية عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، جعلني الله فداك، أليس الله عز وجل يقول: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. قال: ذاك العرض يعرضون، ومن نوقش الحساب هلك. الحديث صحيح عند الإمام البخاري رحمه الله. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري.